بتلين إرتراويان سلام زدلي نا إرترا حزبن منجستن نسلام دوم مبال كن قصلوا لينا جونوسايد نزقصل حيل خا كلهم جونوسايد قوم حيل تاتو كابينا زلو أمحرا يخون إرترا يخون أغوب يخون عفار أغوان حزب تግራይ يكونوا أغوان السراويت زي يكون خا بزا غاطام زيو ملእختنا نحلف كيدغمنا ندلي زحاله فرسنا يكونن كيدغم أبوردر إرتراينا زلنا قلسي إحنا ندل سلامي تجارون إرتراويان بسلام كنوري حقاو كوني إحنا لو علاوي نت بزملكت نايتب يا مهان نفلتنا بحقي سيكون نتساقم سلام كندلينا سل السلام زدلي حزب إرترا بسلام كنبرينا ندل سلام زدري تخالي بحقي بسرعات يتصاريلنا جونوسايد تفصيمنا يو ازيو كقصلي نزبل حيل جن داو يبالي داو كمن بالكائنا نرجع زلنا أما تشرشها قالينا نعتو زلنا أما خد حزب تግራይ كنت جروهنا أما ودعت حد نجر كزارب بقالم حاليوم أما خد حزب تግራይ مودعتا مسوات زخفلو قال حزب تግራይ جميرهم زودو بصوتنا قال كعصوي زرباي بصايسيم كابز حزبي توليدنا حزبي يقاليسنا عبينا نزي حزبي طليمنا دعا نابي كنكد ولا دغاغيمنا خنسوا عينا يلو جمير واتقالسي وديوا كبري هابلنا زلالم بصايباي كافتم جمرون بمسواتي زودوني علامه يحلونا أودادبانا وداري حلونا كون علامه أودادبانا كونو ويدماني تخكلنيا مرر حلونا قدم يتنبركخنا ابز حلف سرعتات يتنبركخنا حزونا ينبركخن ازي مسوعات زحات تخوين خا كنكفلينا يلو غيروا خا حزي سلام ماخل غيرنا بقصالي كابزي مصيو تجارو كمبرك يزبل جن نحنا خا دق من كوينا أبز تاريخ معرف زي زلنا أبز ولد زي زلنا حلوف تاريخ